السلام عليكم ورحمة الله، تحية للإخوان جميعا، عيد مبارك سعيد. نحن الآن عند البطل طارق البوراصي في ختام الموسم، ختامها مسك بإعلان متميز في سباق طنطان. وطارق، اللهم يسر، اللهم بارك. الله يحفظك اخويا مودي، شكرا بزاف. الله يسخر لك. شكرا على الزياره. مرحبا اخو طارق، ما تعاود تشوفني ما نعاود نشوفك، الله يعاود. يسمح لنا من تمارتك اخويا. اسماعيل مزيان. هادشي اللي كاين اخويا مبدع. الله يحفظك. الله. هذه الحمامة اللي عندنا بها في طنطان. اللهم بارك، حمامه جد ممتازه. شنو اخو طارق، شنو السلالة اللي فيها؟ هذه فيها واحد الفكر عندي la ligne ديال المحارق بوين سماريه. محارق. خلاص، الاب ديال سماريه، لحقاش هذه راه حتى سماريه عندي، امها فيها ال Black Army وفيها ال Black Geo. اللهم بارك، اللهم يسر. هذه راه الاب ديالها والام ديالها عندي. تبارك الله. عندك لعبوا عندك النيت. لعبوا عندي. اللهم يسر، الله يسخر. امين يا ربي امين. عندها انجاز. هاد الجوجه هادي، هاد النتوه هي اللي خرجت لي منه، كانت النتوه مرضات ليا، ما فرقتش منها. هاد الحمامة حمامه وحده 3 سنين وهي كتلعب. اللهم بارك. العام ديالها الاولى لعبات اركانه، العام الثانية ديالها لعبات ولاد جيرا، جاتني مضروبة بالطير. حبستيها. حبستها، وهذا العام هذا تبارك الله لعبات les étapes كاملين. تبارك الله. Les étapes كاملين تبارك الله. يلا عندها l'as pigeon ديال؟ عندها 3 من 4، لحقاش الطلقة اللي فاتت ديال ثلاث الخصاص باتت. جات hors déclaration. تبارك الله. ولكن ينطلق الاخرين كاملين جات déclaration. اللهم يسر. هي ديال الحميمة كما كتشوفوا. خلاص، هاد الطلقة هادي راه غير موالين الدار اللي préparaw، راه ماشي انا، راك الشيء. صافي، سالا العام سالا. انا راك كنت خدام، هما اللي قابلوه، هما كلشي راك عارف، وجاب الله التيسير. الله يسخر اخي طارق. عندها انجازات ياك؟ عندها ديك الكريات؟ عندها ولاد جيرار، عندها قلميم. وعندها طنطا. اللهم يسير، الله يسخر خي طارق. داخله حتى هي تبارك الله في l'étape ديال l'as بالنسبة للجمعية ولا بالنسبة للتنسيقيه. كنشكروا الناس ديال التنسيقيه، الاخوان ديالنا، الجمعية ديال الاسماعيلية والجمعية ديال المكناسيه، الله يجازيهم بخير على التعب وعلى السهر. داز معهم صراحة عام ممتاز. الله يسمح لنا من تمارتهم كاملين، كاع الاخوان اللي كانوا كيساهرين والاخوان اللي كانوا مساهمين في هذا العام هذا، الله يسر لهم الامور، وشكرا لهم بزاف، الله يسمح لنا من تمارتهم. الله يسخر، الله يسخر. وشكرا للجمعية ديالنا، الجمعية ديال مولاي اسماعيل. في شخص رئيسها. في شخص رئيسها. فؤاد العزوزي. كنشكروه على التعب ديالو، كنشكرو على التماره ديالو. كاين شي عشاء هاد الليلة ياك دايرين؟ ايوا مع تيسير الله. دايرين العشاء هاد الليله؟ العشاء ديال ختام الموسم. مرحبا بكم الخوت، اللي جا شاف الفيديو جي يتعشى. مرحبا بالخوت كاملين، كاع اللي سمع شاف الفيديو مرحبا بها. عند في مقهى هوليود. هوليود. عند زهير عيادي. هادشي اللي كاين اخويا، هادي انت اخويا مبدع. الله يسخر خويا طارق. وصلنا لنهاية الموسم، انت من الناس اللي غيجلسوا العام الجاي، شي رسالة للخوت قبل ما نختموا الفيديو؟ الله يسخر الاخوان، هادشي نطلبوا من الله عز وجل، الله يجمع الشمل ديالهم. لا. الله يسر لهم الامور، واش غادي نقول لك، الله يسر الامور، هادشي اللي كاين. والله يهدي ما خلق. الله يهدي ما خلق، هذا هو الاساس. امين، وتحية للخوت. غادي نرتاحوا شي شوية ان شاء الله. الله ارتاح. الامور ديالنا الشخصيه، اما الامور الولعويه راه تبارك الله راه باينة، اللهم لك الحمد. اللهم يسر. دابا خصنا الامور الشخصية عاوتاني. الله يسهل الامور اخي. فهمتي كيفاش؟ الحمد لله، راك عارف دابا كما كنقولوا stock، راك عارف اللي كاين. وصافي، ما فيها باس، ما فيها باس، بنادم يرتاح. نرتاحوا شي شوية. فيها خير. الامور ديالنا. فيها خير. ان شاء الله منين نبغيو نتولعوا راه حنا غادي نتولعوا ان شاء الله. ان شاء الله، الله يسخر اخويا طارق. امين يا ربي، امين اخويا مبدع، شكرا بزاف، كنشكرك بزاف. يلا اعانك الله، نعاونك. التعب ديالك. اخر فيديو في هذا الموسم ان شاء الله، الى السنة القادمة مع ابطال اخرين ان شاء الله. الله يسر الامور. امين ان شاء الله، الله يعاونك اخو طارق. الله يسر الامور. دروج. الله يعاون. ان شاء الله.